اعطونا جرس الحصة وعندنا نسيم اليوم بدل البيانو مدام بتي. ضاعوا شو بدهم يعملوا للصراحه. اذا بحطوا غنية ام جرس ام يا عجل. يلا صف يلا. لا لا يلا صف صف. يلا صف. يلا صف تعال. صف نسيم. تعال تعال صف صف تعال انزل. يلا انزل نسيم سوينا صف. نسيم نجيب شيء معنا ولا؟ لا يا مدام بيتي، مدام بيتي. يلا مدام بيتي. كيفكم؟ ça va؟ اهلين. خذ الدفتر ورينا الايفالات. قلنا حق الايفالات بعدين. يلا الوراق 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 يا حنا هو وراق هون. ما بكون خزقتهم يا رب، بكون خزقتهم. okay قاعدة على الكرسي، حط الكرسي بالنص. لا مدام بيتي بقول لك كيف توقف. حط رجل. الايفال. ايه هاي انا بدي انا رح اكون صريحة معك. انا مدام بيتي ما عملت شيء، انا يعني عملت لا هو انه بس لو استغليت شو صار معك بالايفال كان طلع كثير حلو كثير، بس انه حطيت لك، شوف بتعرف تقرا فرنسي؟ حطيت لك très bien. لا très bien plus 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 plus. ايه très bien plus plus. ما belle ما belle ما عجبني ايفالك. انه فيك تعملي شيء احسن يعني. مش معقول. شو يعني انت عملتي الصف ومعلمه وهيك، بس لبدك تكوني قد اللي عملتيه. قد الفكرة. خلص خلصنا. هيدا لا لسه في رفايل ما قلت له انا مخبيها. خلصنا. علي علي انت ما فيني احكي على الصوت، بس وصلني احساسك كتمثيل. برافو علي. بتعرف تقرا عربي؟ مدام بيتي فيني العب شوي في البيانو؟ لا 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 بدنا نعمل شيء مهضوم. لا انا عرفت انا العب هناك. يلا كملنا، خلينا نخزق. ترتاح نفسيا بس تخزق اوراق. يلا هاي بجوز. يلا يلا رجع رجع رجع. يلا بشرفك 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 ايهاب، يلا عم نتسلى. ايهاب please يلا عم نتسلى صف مدام بيتي. تمرين اليوم رح يكون كثير حلو. رح تظهروا من اوضة المسرح، وراح انا اقول لكم شيء اول ما تفوتوا. اول ما تفوتوا. حلو يلا وال reaction. يلا مين بده يبلش؟ يلا يلا اطلعي ما بيل. سكر الباب؟ ايه سكر الباب. يلا ما بيل. ايه اختاري ال mood اللي بدك تفوتي فيه، وانا حسب ال mood اللي انت فايته فيه بقول لك اذا بتكفي بهذا ال mood. okay مبسوطة. okay اعطيني حاجة حزينة. silence silence silence. سقطت في الثانوية. توب تغير ال nominee. نسيم. مدام باتي، عادة انت بتقولي يلا 1 2 3. انا بعطي top او انت؟ يلا 3 2 1 top. Yes. ما بال تغير ال nominee وانت nominee لهالاسبوع. Oh my God، انا nominee لهالاسبوع. لا فيه يتصلح، فيه يتصلح عادي مكان. خليني انا يحمل اكثر. خليني مكان. فوتي بس انا فوت وانت قولي نفس الخبر اللي انا قلت لك اياه. Okay؟ Okay. انا بعطي top او انت؟ Okay بعطي انا ال top. Okay. مدام باتي طلعتي انت nominee. فيه يكون هيك، خليه so real ما بال، خليه so real. يلا يلا عيديها، يلا يلا بس اخر مرة هاي. Okay لنشوف. يلا. Okay قشرة هيك على قشرة. مدام بيتي شعرك حلو. Top. Thank you. 3 مابيل تغير ال nominée، انت nominée لهالاسبوع. برافو. يلا next. يلا ايهاب. ايهاب يلا ايهاب يلا. يلا يلا. شو ال mood رح تفوت فيه؟ عبيط. عبيط؟ ربحت صار قدمي. ايهاب ما عندك خبر؟ انت ربحت ستار اكاديمي. مين ده؟ انت مين؟ مين ستار اكاديمي؟ فيك تستغلهم هون، فيك تستغلهم. يلا عدلا ورجيك كيف. انت مين؟ فيك تستغل هول اللي مين ده؟ انا عايز اروح الحمام. روح يا حبيبي. الحمام من هنا. مزيان؟ كثير حلو. next. انا next. انا انا زعلان. انا داخل زعلان ايه. okay. طفشان وزعلان وكذا متضايق. يلا. انا فيني استغل الموقف مدام بنتي لانه انا شوي احس اني متضايق، ممكن استغل الموقف. ايه فيك تستغل حبيبي، كل شيء مسموح، كل شيء مسموح، ما تسالني كيف. على المسرح. انت اعمل المسرح لك. يلا المسرح لك، يلا. ملعبك. توبه. 3 2 1 توب. قول لي كلمة شو. قول لي شيء. ما عندك خبر؟ شو؟ انت top 1 لهالاسبوع. تمزح. الله الله. يا عن جد top 1 لهالاسبوع انت. كيف تصلح؟ ممكن يتصلح؟ ليش قطشته؟ كنت بال mood. تعال اقعد مكاني، تعال اقعد مكاني لأورجيك كيف. تعال. خليك بال mood، بس خليك بال mood. فايت زعلان وقالوا لك انت top 1، يعني شو شيء كثير منيح. 3 2 1 توب. دبتي ما عندك خبر انه انت ال top 1 الاسبوع هذا؟ top 1؟ top 1. top 1. top 1. top 1. فيك تعمل هيك علي، يعني استغل الموقف. يلا عيد. يلا هلا بعدين. بس هي اخر مرة. okay؟ ايه بعد صف مدام بيتي بنعمل صف مدام مريم، نطلب منهم يرجعوا يرنوا الجرس. okay.